غسالة بالغين ولا بالكيف؟ خيو من الاخر بدنا نبيع كل عفش البيت. كله ولا نصه. لا عن جد دمه خفيف هذا. ايش في عندكم كمان اغراض للبيع؟ معلم موتور كهرباء لساعتنا مشتريه جديد. موتور كهرباء ولا بنزين؟ لا كهرباء. كهرباء كم بطارية؟ لك عنا والله دمه خفيف. هدول 10000. لك ايش 10000؟ لك جاي تضحك علينا انت؟ مفكر ريالتنا شاطة؟ لك الميتور مشتريه ب 40000 والغسالة 8 كيلو، لك من اسبوع اشتريت غرفة نوم 75000. شو هدول؟ والله ما بعرف، شكلهم شربانين شيء. حبيبي انتم فاهمين الموضوع غلط، انتم مشان تبيعوا اغراض بيتكم تخلصوا منها لازم تدفعوا 10000، مو انا اعطيكم 10000. شو؟ انا مشان اخلص من اغراض بيتي بدي ادفع 10000؟ جديدة هي؟ جديدة هي؟ سمعوا الاجدد منها. ها من الاخر 15000، واذا بتفتح تمك بكلمة ثانية رح يصيروا 20. ايش عم يصير بهالدنيا؟ لك هدول اغراض مو عظم كلب. عظم كلب قلت لي مو؟ معناتها لسه ما شفت جماعة القطشمية، روح لعند جماعة القطشمية والنقليات وشوف عظم الكلاب على اصوله. خيو انا ما عاد ابيع الاغراض.